بسم الله الرحمن وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل إن ربك هو الخلاق العليم ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل. نعرة التكبير، نعرة التكبير. عزمة قرآن، مدرسة علوم القرآن، شيخ أحمد علي ناصر حفظه الله. هكذا يا شيخ، أحسنت وأجملت. إن ربك هو الخلاق العليم إن ربك هو الخلاق العليم ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. صبرك وصومك وصحتك، بارك الله في صوتك. آمين يا آمين يا رب. إن ربك هو الخلاق العليم ولقد
آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. عليه الصلاة والسلام. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك نعرة التكبير، نعرة التكبير. ما شاء الله شيخ، أحسن. آمين يا رب، آمين يا رب، آمين يا رب. وقل إني أنا النذير المبين. عليه الصلاة والسلام. كما أنزلنا على المقتسمين كما أنزلنا على المقتسمين. الذين جعلوا القرآن عضين فربك لنسألنهم أجمعين. فربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون فاصدع بما تؤمر. عليه الصلاة والسلام صلى الله عليه وسلم. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. عليه الصلاة والسلام. اللهم صل عليه وسلم. كفيناك المستهزئين. إنا كفيناك المستهزئين. إنا كفيناك
آمين يا رب، آمين يا رب العالمين. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك، فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك، واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون، فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. آمين يا رب، آمين يا رب، آمين يا رب. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون، فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك، واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون، فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. الله يعزك. ما شاء الله، ما شاء الله، بارك الله. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك، واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أتى
سبحانه وتعالى سبحانه وتعالى عما يشركون ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده